لازم تعرف كمان انه انا ومرتي واولادي واهل ديرتي كلنا في الشام واهل الشام يا كلب. الله يا حياك الله يا عاصم. الله تعرف يا زلمة انه تمثيله كتير حلو لعاصم. تخيل يجي لعندي يقول لي صبحي مع انه صوته حلو كتير، تمثيل حلو والصوت حلو، بس معقول يجي يقول لي صبحي اعمل لي غنية؟ والله ما بتعرف، يمكن صبحي اعمل لي غنية. ترقبونا، انطرونا بمفاجأة ما رح تتوقعوها ابدا نهائيا ابدا. صبحي محمد وعاصم حواط، انطرونا.